فنزاتي وحشتوني قوي. النهارده عملنا مع بعض كرشه بطريقه سهله قوي وحلوه، ريحتها في حته ثالثه، هتعجبكم قوي. ما تنسوش تعملوا متابعه على اليوتيوب والفيسبوك والانستا مطبخ شيرين بالعربي. يلا نشوف الطريقه بتتعمل ازاي. وحبايبي وحشتوني قوي. النهارده عملنا مع بعض كرشه، نضفناها وسلقناها وقطعناها حتت كده، ومعانا معلقتين زبده، معانا فلفل وملح وكمون وبهارات، معانا 3 4 طماطمات على قرن فلفل مضروبين في الخلاط. هنعمل لها تسبيكه كده صغننه وفصين توم. هنشوح الاول الزبده وننزل عليها بفصين التوم، ونفضل نشوح في الكرشه شويه، بعد كده ننزل بالتوابل، بعد كده اخر حاجه هنحط الصلصه تبقى في حته ثانيه خالص. معلقتين الزبده كده هننزل عليهم بمعلقه كبيره توم، اصلا ريحه الزبده في كل حاجه ما شاء الله، خليها في حته ثالثه. في ناس بتعمل الكرشه ازاي بقى، تروح حاطه الطماطم مع الصباها وبعد كده ترمي الكرشه. انا بحب كل حاجه اديها صدمه، حلو بقى ان هي تشرب بقى من التومه من الزبده وتاخد صدمه، تبقى احلى بكتير. جربوها الطريقه دي هتعجبكم قوي. كده اللي بتحب الحاجه مززه هندي عصره ليمون كده هنا كده بعد ما اتشوحت معانا بالفلفل بقى والفلفل الاسود والكمون والملح والتومه ومعلقه الزبده. هننزل عليها بالصلصه كده. الصلصه دي فيها ايه؟ قرنين 3 قرون شطه. الناس بقى اللي ما بتاكلش الحاجه حراقه ما تحطش شطه، تضرب الطماطم كده من غير شطه. نغطي عليها، نزودها حبه ميه صغيره ونسيبها تتسبك. عملنا مع بعض كرشه بطريقه سهله قوي وحلوه، ريحتها في حته ثالثه، هتعجبكم قوي. ما تنسوش تعملوا متابعه على اليوتيوب والفيسبوك والانستا مطبخ شيرين بالعربي.